السلام عليكم. معاكم من قناة يوميات، من قناة يومياتنا في السويد. معاكم كهلان، عبود، نجاة. الحين حنسوي لكم مقطع عبارة عن الأكل والتجربات والأشياء. حنوريكم على كل واحد عنده أشياء. أوكي، أول شيء أنا دوري عندي حلاوة تقريبا مشهورة في السويد. هاي حلاوة عندي والله، طعمه حلو. حناكلها بشوية، حناكلها بعدين. هذا سلايم. أنا عندي أخضر، حتى أنا عندي بنفسجي، وأنا سلايم أزرق، وعندي ألوان. وأنا عندي حلاوة أنا عندي حلاوة حامضة مرة. حنوريكم الرسم. وأنا عندي هذا الصحن عشان أحط فيه لون السلايم، وهذا عشان أقدر أرسم فيها وأصور لكم لما أخلص. وكذا، وعند كل واحد عنده صحن عشان يقدر يسوي يحط عليها الأسلايم ويلعب فيها وأشياء. أنا عندي بس هذه هي عندها. يلا الحين يتعلم. الحين عبودي دوره. إيش عنده؟ أنا راح أبدأ بالهذا. بس يقول بس إيش عندك أنت؟ إيش عندك؟ عندي السلايم، وعندي هذه الحامضة، وعندي هذا بس. أيوه. نخلي كذا الكاميرا عشان تشوفونا كلنا. خليها اسفين. يلا كذا تمام. حلو. وش عندك؟ أنا عندي السلايم وعندي الحلاوة هذه بس الاثنين، وكمان الصحن. أيوة. حلو. أول شيء حنبدأ يا جماعة الخير بالسلايم. بس نسينا شيء مرة مهم. فين. لا مقص. في فتحات هنا. مقص. لا بس إلا أنا يمديني. أنت يمديك. أنا بس نحن نختار المقص. أنا فكيت. لقينا المقص، والحين نفتح حقنا. أستاذ مو بفمك. لا في فتحة. أنا بفتح حقي. ماني عارف وين أفتح. يا أخي سلايمي. يومياتنا في سويد. بيدي. حلو. ما أقدر. اوكي لحظة، ما قصيت انا حقي. اول شيء خلنا نحط الصحن هنا عشان يزبط كل شيء. سلايمي ينصف. ما ينصف. حركتي ما زبطت. ريحة غريبة، صابون. صح. شيء غريب. ايوه انفتح. فك حقي طيب. فك حقي. ايش هذا؟ سلايم يا جماعة. واو، ايش هذا؟ ينظف. والله ينظف. نظف لي صحني. والله يلا نظف. يا جماعة الخير. طب فك لي. سلايم. لا إله إلا الله. أنا فكيت حق السلايم. الله. إلا أنا سلايم ما فكيت حقي. ايش هذا؟ طب فكوا لي حقي. حقي المقص هنا. عند حقي. والمقص صوتني. عندي. وينه؟ عندي. شكرا. شيء غريب. كيف يدي. شوف النقط. اوه. في شيء هنا، اشياء الوان يلمع. والله ما عيان. هنا اشياء يلمع. حوريكم. حتى انا عندي. حصور لكم بس. لا. واو، ايش هذا؟ واو انا عندي كرات. والله يجي. شوف ايش طلع لي. كرات. طلع لي انا عندي كرات كمان. كرة غريبة. كرة. هصور لكم هي. ولا حاجة أنت راح تصور يا جماعة الخير. إذا عجبك شوفوا، إذا عجبك المقطع سووا لايك، وإذا ما عجبك المقطع ديسلايك. شوفوا حتى. وإذا أنتم مو متأكدين سووا تحت في التعليقات واكتبوا أي شيء. نقاط. عندي نقاط. بنفسجية. يا أخي أنا يدي ملصق على السلايم. سلايمي أحلى. أنا سلايمي سلايم حلو. أحلى كثير وحلو. خلنا نحط هذه هنا بدل ما أفكها. هذا السلايم. واو. يا أخي بودي يدي يا جماعة الخير. السلايم مشكلة. تلصق على يدك. ايش هذا الدائرة؟ أنا ما عندك أنا كمان كرة.
كلنا عندنا كرة. أنا عندي كرة. حتى أنا. شوف كراتي. لما شعور حلو يا أخي والله يا جماعة كان غريبة. موية أول ما صح تمسكها والله. بس شوية تحسها مو موية، شيء لصق صح غريبة إيه. وريحتها شيء مرة ريحة مرة. لمسته بفمي. إيه حلو بس لمسته. لا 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 سم والله حلو لمسته. أبو شوف. أنا عجبتني. أوف كم طاحوا. يا جماعة الخير. ملصقة عند يدي. أنا حقي ملصقة. وأنا كمان ملصقة عند يدي. طب كيف الحين راح آكل حقي؟ هذا مو صلاح. حق أخواني. طاحت كل كورة. واحد غسل يده. واو لمسات الكورة حلوة. والله لمسات الكورة حلوة. سلام هي خايفة أفجع. المشكلة هي تحط السعوديين كلهم يعرفوا خبرة ايش فيها. المشكلة هم حق المدرسة مدرسة حقي القديمة السعودية كانوا يسووا عندهم أشياء اللي يحطوا فيها الفواكه، حطوا فيها موية لما انتظروا طلع لهم دائرة كورة كذا نفس هذه نفس هذه هذه الكورة هذه غريبة. الكورة الحلوة. هذه أحلى عندي السلايم في أنا قلت الثلاثة عندهم. أنا قلت عندي الكورة الزرقاء. وأنا كمان وأنا عندي الكرة. لا أنا حقي خضراء. وأنا عندي الكرة بنفسجية. التوتة كلها يدها ملمع. أنا حقي خضراء. أنت إيش حقك إيش؟ بنفسجي. كله حق السلايم كله سلايم. أنا أقول لأمي أشتري سلايم، تقول دحين اشترينا دحين. أنا عشقت سلايم. واو ملصقوا وأنا ما كنت عارف السلايم حقي. يا جماعة الحين كذا المهم خلص كذا نسوي السلايم. خلصنا السلايم حان وقت تجرب الأكل. حلو بس يلا الحين خلينا نبدأ في الحلويات. إيش أنا أول شيء أوكي بعدين أنا وبعدين هي. المهم يا جماعة لا يا جماعة شوي وأنا حاكل حقي. يحط هذا عند حقي. كل شيء تمام الحين. أنا ححط بحقكم وتصير أحمر. أول شيء الحين هذا حقي. هاي حقي الحامضة وهذا حقي. يلا نبدأ على أول واحدة. أنا أول شيء حأجرب بعدين أنتم كل واحد يجيب له حقه. أوكي غريبة حلو وقت رائعة وحلوة. وجهي كذا تمام يبين. الحين حاكل هذه القطعة وحخلي أخواني كمان يأكلوا معي. وحخليهم يجربوا من حقي طويلة. أنا حقي نفس أخويا. نفس حق حقي ثاني. أحلى شيء إني شوفوا حقول لكم كيف الطعم حلاو. أول ما تجربوا إيش يصير لك سكر بعدين يصير حامض. صح. حلوة ونبتة وبودة ونبتة مرة حلو. أتمنى أنكم تنصحوها. ننصحكم. قاعدين هم من قصدهم أمازون في السويد. قاعدين ننصحكم إنه جربوا هذا حلو. وأنا لسه ما جربت حقي. الحين دور أنا عبودي. بهذا المقص عادي يفكه هو نفسه. أنا ما جربتها من أول. أبغى أجربها. أنا ما جربتها. وأنا ما جربت حقها. كيف هذا شكله؟ زي موية زي الموية عصير. بس هو ما هو عصير. هذا حامض. أيوة حامض. ماني عارف ما جربته. ممنوع محاضرة يعني مرة. لا ما جربته.
ما جربته، وهي كمان ولا حد جربه. لا تقحس لو سمحت. قحس كله. لو سمحت حطينا. يلا بسم الله. كيف؟ ها؟ ايش؟ صديق زي هذا طعم. ايش؟ هذا طعم. في شيء. في حاجة داخل. لا تكسرها، لا تكسرها، لا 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 لا. من تحت. طعم صح؟ ها. طعم. الطعم كذا تحسوه تمر كذا، ها؟ شو وحامض. أطعم؟ صح؟ أطعم؟ أطعم؟ شيء غريب كذا. حاجات كأنها مرة. مم. خلي يجربوا حقي. أنا حجرب حقي. بس لحظة، لسه ما طعمنا حق عبودي بس لحظة، خلينا نحطه مع هذا نلحسه كذا. ها؟ نسوي كذا. لا مو الحين مو الحين. لا خلي لما بعدين. عبودة وانتي واحدة. افتح حقك بالمقص. لا أنا لا احلى. طب ليش تبدا مقص ما احنا نقدر. حقي. اخذي اخذتي انا معي حسوي. انا حسوي. لحظة. أنا حسوي حقي. مو حلو. مو حلو مع هذا. شو حقي؟ كيف طعمه؟ اما هذا حقك دخله مع هذا والله حلو. طعم حقي. شوفوا يا جماعة، خليني اوريكم والله كيف شكله. حقه. والله اول ما تجربوا مع هذه تدخلوا هنا، ها كان حلو. تلحسه حلو. اوكي خليني اوريكم كيف شكلها يا الوان. جماعة. ما نجرب. لا بوريكم بعدين. شوفوا يا جماعة، هذا هو. شوفوا هذا كذا لونه. المهم لقيت وأنا شكلي. هذا الوان. يلا اطعمي الحين. اطعمتي حلو. حلو نجرب. اوكي. انا اي لون انا اقطع وكذا اسوي. حامض مرة. اسوي زي كذا انا. والله ابعد الالوان اللي هنا. صح مرة. انا حابدا فيهم كلهم. خلاص راح باللون. لون. تعال اجلس يا عبودي. خذ ثنتين يمكن راح تعجبني. عادي. او هذه؟ يمكن ما راح تعجبني، راح ارجع واحدة. طعم غير طبيعي والله. وردية صح؟ انتم تشوفوه بنفسجية. المشكلة هي اكلت الخضراء. بنفسجية. المشكلة هي واو حلو الخضراء. طعم كأنه سبرايت كذا لازم حلو. تاكل هذه مرة حلوة. نجربها. الخضراء كأنه طعمها سبرايت كذا حلو. خليني اكلها. الخضراء حلوة. جرب الخضراء. مش الصفرا. والله حلوة الخضراء، عجبتني. حلوة. انصحكم تاخذوا حقي الحلاوة وحقها، لأنه مرة حلو. هذه بنانا. تاخذوها. وهذه حلاوة. بنانا هذه حلاوة. الحلاوة اشتريت لهم. هي اختارته. الوردية. أنا ما جربت إلى الحين البنفسجي. دن. هذا فكه. يا حرام. بس أخذت ثنتين. هذا الوردية خلنا ناكلها. أها. أيوة. لحظة ايش هذا الصوى؟ الأخضر حلو طعمه. أكلت البنفسجي.
أنا حقي أحلى سبرايت منهم كمان. أكثر. حامض. سبرايت. لا تقول لي كلهم سبرايت والله. مو كلهم. طعم الأخضر سبرايت والبنفسجي سبرايت. إيش هذا؟ هذا كان أحلى لازم حلاوة. أنصحكم تجربوا هذا الحلاوة. والله أنصحكم كل سبرايت. شوف الحين راح أجرب الوردية. أنصحكم أن هذه الحلاوة حلوة أحلى من ذلك كلهم. هذا حلو حقه. أحلى حلاوة جربته. وكمان سبرايت الوردي. حلوة جدا. لحظة. لا نكمل حلوياتنا. لا. لحظة ما خلصنا. أشرب هذه، أفكه العلبة وأشربه. لحظة أنا خليني أجرب. أيوة عباقي الصفرة بس. هذه كانت أحلى حلاوة. ليش عجبني؟ سبرايت. في سكر شوية وفي في حامض. الحين راح أكلهم كلهم. والله حلوة. هو يداتي سكرات. يلا. يداتي لحظة. سكرات. هذا ما نفتح بس حنشوفه. حوري الناس حوري. لا حوري الناس. حوري الناس. شوفوا يا جماعة. أنا فك. مو موية. أنت قاعد تقول موية. أنت اللي قاعد تقول. خلنا نطعم مرة واحدة. الله عليك. لا تقولي ما عندنا. ما تفتحها ما تقدر. المشكلة تحتها موية ويدخل لها كذا من فوق هذا. حوريكم بعدين حنرسم اوكي. واو كذا. يلا حطوا كل شيء بسرعة. لا بسرعة والله يلا لا بسرعة يلا. والله حلوة. والله حلوة حط. حلوياتكم. خلاص حطوا. خلاص حط عبود. يلا كلها خلاص. يلا خلينا نتكلم الحين. هذا هو المقطع. إذا أتمنى إنه ينال إعجابكم. إذا هذا المقطع أعجبكم مرة سووا لايك. وإذا ما عجبك المقطع ديسلايك. وإذا أنتم مو متأكدين اكتبوا تحت في التعليقات أنتم تكتبوا أي شيء. إيش عجبك المقطع. اضغطوا زر الجرس. 1 2 3 4 5. الله يسعدكم اللي سووا الاشتراك واللايك. اوكي اتمنى ان يعجبكم. وضغط الجرس. الله يسعدك. عشان انه يجيكم كل يوم مقطع عشان تضغطوا الجرس. وكذا نهاية المقطع من قناة يومياتنا في السويد. ومع السلامة.